سراكة حارث ثابت زيد زياد أبو الأسري النور معكل عبد الله زيد سواد مالك حارث ثابت النور سهل عبيدة عبد الله قيس سهل سواد أبي مسعود النور معلم أبي عقيل أمير عسيم مجزي سيف وعبد الله النور عبد الله سعد سيماكم سفيان عسيم عمير خارجة النور عبدة حريث حتيب عمير عبد الله خلاد رافع